العروة الوثقى. قال الله تعالى: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أثبت الله تعالى الإلحاد في الآيات بأن بعث الرسل بالآيات لا بالمعجزات، ولهذا كان التعبير بالآيات أحسن من التعبير بالمعجزات، لأن الآيات هي التي يعبر بها في الكتاب والسنة. أن المعجزات قد تقع من ساحر ومشعوذ تعجز غيره. إن كلمة آيات أدل على المعنى المقصود من كلمة معجزات، فآيات الله هي العلامات الدالة على الله عز وجل، وحينئذ تكون خاصة به. وآيات الله عز وجل تنقسم إلى قسمين: آيات كونية وآيات شرعية. فالآيات الكونية ما يتعلق بالخلق والتكوين، كقوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. والإلحاد فيها أن ينسبها إلى غير الله استقلالا أو مشاركة أو إعانة، فيقول هذا من الولي أو النبي الفلاني، أو شارك فيه النبي أو الولي الفلاني، أو أعان الله فيه. القسم الثاني من الآيات الآيات الشرعية، وهي ما جاءت به الرسل من الوحي، كالقرآن العظيم وهو آية، لقوله تعالى: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. ويكون الإلحاد فيها إما بتكذيبها أو تحريفها أو مخالفتها.